شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم علي، جيناكم بحلقة جديدة. اكتشفت شغلات بالكوك واحب اراويكم اياها. والنسبة اللي عندهم قناة على اليوتيوب، اراويكم هذا برنامج التصوير شلون تحطون صورته. هسه اروح اراوي هنا، تروح على هاي، طبعا انا مطلعها، شو تدوس؟ oh shit، ما اقدر يعني اوه اقدر، لا لا لا. okay شباب، هسه نروح على هاي شي اكيد، وتنزلون لي جوا، تدوسون على هاي. هسه انا مسويها هيجي تكبر، هيجي تصغر، انا حابها تصغر. شنو هي؟ تدوسون على هاي، تختارون هاي الصورة، تطلع لكم صورة مال ولد. هسه بس اريد شوي، هنا تلتقطون صورة، هنا تلتقطون صورة، هنا تلتقطون الصورة. بس انا ما اريد التقط الصورة، ايش راح اسوي؟ راح ارجع هنا جواها، تنزلون لي جوا، تدوسون، راح يطلع لكم اختيار الصور. بس انا ما يعني عفتها، اختارت صورتي. يعني كل من يختار صورته المفضلة، يعني صورة القناة يجوز بعد، ما الله اعلم. هنا جواب بعدني ما مكتشفه يعني لحد الان. هنا مالت السماعات، هنا تقطعون بالفيديو، هنا تحطون الفيديو، هنا المقدمة، هنا المقدمة، يعني هيك، يعني مقدمة اليوتيوب. وهسه هسه ادخلكم على اليوتيوب، يا على اليوتيوب يا ما مشكلة. تروح على هاي، تدوس على هاي، هذني تحملوهن مالت الوجوه، بعد تدزون وجوه. هسه مثلا هذا اصيل، تروحون على مالت هاي، تدوسون على مالت الوجوه هاي، هذن هن تدز اندزت لي. والشغلة الثانية هم شباب، بس شوي عذروني، الشغلة الثانية يعني شلون يعني تريد تدز رقم، يعني رقم صديقك، يعني واحد جديد انت صاحبك قلت له على البرنامج نفسه، تدوس مثلا، تدوس وقفوا شوي، تروحون على هاي، دوس على هاي، لا مو هاي، شوي شباب اعذروني، تروح على هاي، تروح على هاي مالت الزائد، بطاقة الاسم، تدوسون واختاروا اي واحد من عندهم، اختار هاي، دوس رسل، طلع الرقم بحيث بس يدوس عليه اتصال له دردشة، وضيف له الطلب. okay وبس شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسونا ب like و share و subscribe. وعلى فكرة شباب، اذا تردون قولوا لي اسوي بث مباشر، يعني هيك ورا الفطور، يعني بكيفكم، بس ساعة ورا الفطور يعني. okay شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسونا ب like و share و subscribe، اي شي يخلينا نستمر بالقناة. مع السلامة.